رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. لم تحرم ما أحل الله لك. لم تحرم ما أحل الله لك. أحل लाम को यहाँ मोटा करेंगे, किस तरह पढ़ेंगे? أحل الله لك. أحل الله لك. تبتغي مرضات أزواجك. تبتغي مرضات أزواجك. والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم. والله مولاكم. والله مولاكم. وهو العليم الحكيم. وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه. فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا. قال نبأني العليم الخبير. قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. فقد صغت قلوبكما. تا पे कलकला नहीं करेंगे, सिर्फ दाल पे करेंगे. फिर से وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه. تظاهرا را के बाद जो अलिफ है ये कौन सा है?
कितना लंबा करेंगे इसको? 2 हरकत के बराबर। जबर पढ़ सकते हैं, सिर्फ एक हरकत पढ़ सकते हैं। फिर पढ़ें व इन तज़ाहरा فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا फिर से पढ़ें عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات مسلمات مؤمنات قانتات ताइबात तिन, यहाँ पर क्या हो रहा है? ठीक है, फिर से पढ़े मुस्लिमातिन مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا عابدات سائحات ثيبات وأبكارا ثيبات وأبكارا ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون عليها ملائكة غلاظ شداد لا
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم واغلظ عليهم
ومأواهم جهنم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وصدقت
بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.